السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم عبد الله من شركة بروج العقارية. كما عودناكم دائما نقدم لكم أفضل العروض العقارية وأجملها في مدينة اسطنبول. اليوم معنا فيلا جميلة جدا مطلة إطلالة بحرية رائعة، راح نشوفها مع بعض كمان شوي ونغطي لكم تفاصيل الفيلا. طبعا احنا الآن في مدخل الفيلا زي ما انتم شايفين. عندنا في القسم هذا باب يعمل بالكهرباء، تستطيع ان السيارة تنزل الى مدخل الفيلا. المساحة اللي انتم شايفينها هذه مساحة خضراء فيها اشجار حلوة وجميلة. في الزاوية هناك في عندنا اللي هو مولد الكهرباء في حال انقطاع الكهرباء عن المنطقة او صار عطل، فيعمل مباشرة بشكل اوتوماتيكي بحيث ان الفيلا ما تتأثر. عندنا هنا درج طبعا من الاحجار الطبيعية. على اليمين واليسار في اضاءات جميله جدا، ايضا بعض المزروعات الحلوه. عندنا هنا في الجانب هذا اشجار طبعا، وهذه تكون لنا ساتر منعزل تماما عن جيراننا من الاطراف. طبعا مثل ما ذكرنا من الجهه العلويه راح يكون في ممر للسياره توصل الى هذه المنطقه، يعني الى مدخل الفيلا مباشره. من كلا اطراف الفيلا راح يكون عندنا ممرات تؤدي الى النزول للحديقه الخلفيه للفيلا والاطلال البحريه. تعالوا مع بعض نشوف الفيلا من الداخل. بروج العقارية، جمال الدار وأمان الاستثمار. وصلنا معاكم الى الفيلا من الداخل. طبعا بداية مساحة أرض الفيلا 1300 متر مربع، مساحة الفيلا أو مسطح البناء إجمالي الأدوار 400 متر مربع. عندنا هنا طبعا أول ما ندخل جهاز السمارت الذكي، جميع الإضاءات تشتغل عن طريق اللمس، وتقدر أنك تحمل تطبيق تشبك التطبيق مع الجوال بحيث التحكم عن بعد. في عندنا هنا أيضا منطقة اللي هي التعليق والتخزين، دواليب التخزين زي ما انتم شايفين. دولاب على طول الجدار بشكل جميل جدا، وايضا راقي. طبعا ديكورات الفيلا في المدخل ديكورات كلاسيكيه هادئه معها لونين، لون الرصاصي والابيض، وديكورات جبسيه حلوه جدا. مبدئيا هنا اول ما ندخل عندنا على يدنا اليسار عندنا دوره مياه، وايضا عندنا دولاب يشتغل باللمس، فيه اللي هو الغساله والنشافه بشكل مخفي. وايضا عندنا هنا دورة المياه ما شاء الله كبيرة، تحتوي على المغسلتين، مراية كبيرة، وعندنا هنا الشاور وكرسي الحمام بالخلف. في عندنا هنا اللي هي غرفة النوم، او ممكن تكون كمجلس نستغلها كمكتب، غرفة نوم، هي عموما غرفة. ايضا معها شباك، ديكورات جبسية رائعة، ومساحة حلوة كبيرة جدا زي ما انتم شايفين. الأرضية بركة من الخشب الطبيعي. في عندنا هنا اللي هو جهاز أو أجهزة التحكم بالتكييف والتدفئة، طبعا كلها من ماركة هيتاشي. التدفئة والتكييف أيضا تدفئة مركزية. زي ما انتم شايفين الديكورات نفس الديكورات المدخل الأبيض والرصاصي، والأرضية بلاط. في عندنا هنا منطقة المطبخ. طبعا المطبخ جاي بشكل مربع جميل. ايضا التدفئة والتكييف مركزي. المطبخ جاي بلونين، اللون الابيض واللون الازرق، معطيه جمالية جدا حلوة. دواليب المطبخ الحقيقة من افضل الماركات بجودة عالية. عندنا هنا ايضا من ماركة بوش الالمانية اللي هو غاز الكهربائي والشفاط. وعندنا هنا غسالة الصحون، وايضا الميكروويف والفرن الكهربائي، ومعنا هنا ايضا ثلاجة. جميعها تسلم مع الفيلا. عندنا ايضا من المطبخ مخرج ومدخل للحديقة، راح نشوفه كمان شوي، يؤدي الى النزول الى الاطلالة البحرية. تعالوا نطلع للدور الثاني نشوف غرف النوم الموجودة معنا. طبعا الدرج ماخذ اللي هو من نصف تقريبا الصالة، ماخذ اللي هو لفة جميلة لون أبيض، أخشاب طبيعية 100%. طبعا
هنا الأرضية أيضا باركيه طبيعي، إضاءات زي ما انتم شايفين على الجدار، إضاءات التحكم هنا في إضاءات دورة المياه. وأيضا عندنا هنا اللي هو جهاز السمارت الذكي للتحكم أيضا بالإضاءات. هنا عندنا الغرفة الأولى زي ما انتم شايفين، مساحتها ما شاء الله حلوة، أرضية باركيه، ديكورات كلاسيكية. عندنا منفذ من هنا، وأيضا شباك صغير هذا الاتجاه مطل على الإطلالة، إطلالة الحديقة. أيضا عندنا هنا دولاب في الجدار معطينا، موفر علينا مساحة جميلة بحيث إنه ما نضع دواليب تاخذ مساحة زيادة في الغرفة. في عندنا هنا أيضا غرفة الماستر أو الغرفة الرئيسية، ما شاء الله أيضا مساحة حلوة بنفس الديكورات، نفس الأرضية. عندنا هنا شباك بإطلالة بحرية رائعة زي ما انتم شايفين، وشباك صغير أيضا على الحديقة الخلفية، ودورة المياه الخاصة بالماستر بمساحة حلوة. عندنا المغسل هنا، كرسي الحمام والدش، ودولاب لتصفية المناشف. وأيضا نفس الطريقة دولاب الملابس في الجدار لتوفير المساحة علينا في الغرفة. يعني هذا أكثر من أنه دولاب، هو تقريبا غرفة ملابس في الماستر. تعالوا نشوف باقي التفاصيل، لكن قبل ما نروح عندنا هنا المنطقة هذه درج ينزل إلى تحت. عندنا هنا فوق مستودع في العلية، هذا طبعا يرتفع وينزل ويكون بشكل مخفي تماما. في عندنا هنا دورة المياه، أيضا عندنا هنا مغسلتين والكرسي هنا، وأيضا الدش في هذه المنطقة بنفس الديكورات والألوان. تعالوا نشوف الغرفة الثالثة معنا في الدور هذا. أيضا شباك على هيئة زاوية، مساحة حلوة، التكييف المركزي والتدفئة المركزية موجودة، ارتفاع السقف جميل. وأيضا عندنا هنا الدولاب في المنطقة بنفس الطريقة. أخيرا خلينا نشوف المنطقة الجميلة مع البلكونة في هذا الدور. طبعا الإضاءات الجدارية موزعة في أماكن الفيلا. هذه منطقة مطلة على الصالة زي ما انتم شايفين، وعلى المسبح، منطقة نقدر نقول هي منطقة للقراءة. وفي عندنا هنا مكتبة نستطيع أن نستغلها نحط بعض الكتب وبعض التحف. وعندنا هنا اللي هي البلكونة الموجودة في الدور الثاني، مطلة أطلالة بحرية رائعة جدا. تعالوا مع بعض نشوف الطابق الأرضي والخدمات الموجودة في الفيلا، وبعدها ننتقل إلى الحديقة والمسبح والإطلالة البحرية. تعالوا نشوف الطابق الأرضي مع بعض. طبعا الطابق الأرضي عبارة عن خدمات للفيلا، الدرج من الأخشاب الطبيعية. احنا الآن في الطابق الأرضي. الطابق الأرضي عبارة عن جاكوزي مفتوح زي ما شايفين، معطي شكل صراحة جمالي ورائع. عندنا هنا في الخلف زي المطبخ الصغير، مغسلة، مكان للثلاجة صغيرة، وأيضا دواليب. وعندنا هنا اللي هو الحمام التركي بشكل جميل جدا زي ما انتم شايفين. واخيرا خلينا نشوف المنطقة اللي فيها حمام البخار، وايضا اماكن تبديل الملابس. طبعا هنا عندنا هنا في المنطقة هذه عبارة عن دولاب ومراية لوضع بعض الأغراض. وعندنا هنا المنطقة في عندنا هنا دورة مياه تخدم الدور الأرضي والخدمات اللي في الدور الأرضي. أيضا عندنا هنا مكان للدش وتبديل الملابس.
أخيرا في هذا الدور عندنا مكان اللي هو الساونا بمساحة حلوة تكفي لأكثر من شخص، تقريبا 4 أشخاص. وأخيرا راح نوريكم المنفذ اللي يطلع من الدور الأرضي مباشرة للحديقة، يعني في حال نحتاج أن نطلع إلى الحديقة ما يحتاج أن نطلع للدور الثاني من خلال هذا المنفذ. راح نوريكم إياه كمان شوي مع بعض. تعالوا نشوف مكان الجلوس اللي خاص بالفيلا ونطلع للحديقة الخارجية أمام الفيلا. طبعا احنا الآن في مكان الجلوس أو الصالة الخاصة بالفيلا. عندنا هنا مكان لإشعال الحطب للتدفئة، طبعا يطلع إلى الدور الثاني. هذه إضافة إلى التدفئة المركزية الموجودة في الفيلا. طبعا عندنا هنا من أول جدار لآخر جدار واجهة زجاجية، بالإضافة أنه في بعض الشبابيك موزعة على أطراف الفيلا كلها بالزجاج، تعطي مزيد من الضوء داخل الفيلا وأيضا للتهوية. تعالوا نشوف المنطقة أو الخارجية للفيلا. طبعا احنا معنا اليوم صاحب الفيلا. السلام عليكم أبي. ناصر يمسي إن شاء الله. هذا صاحب الفيلا طبعا، ومعنا اليوم هو، وإن شاء الله نكمل لكم تفاصيل الفيلا. طبعا عندنا هنا مسبح بمساحة جدا ممتازة زي ما انتم شايفين، مطل المسبح على البحر، فالفيلا مطلة على مسبح ومطلة أيضا على البحر. وهذه المنطقة راح تكون منطقة تخدم المسبح. هنا جلسة جميلة جدا زي ما انتم شايفين. خلينا ننزل تحت ونشوف الإطلالة والديكورات الموجودة، المزروعات الموجودة الجميلة. طبعا الأرضية حجر طبيعي، المزروعات موزعة على اليمين واليسار زي ما انتم شايفين. هنا فيه اللي هو مكان تابع للمسبح للفلتر، المويه تنزل هنا وتتفلتر ترجع مرة ثانية للمسبح. طبعا هنا أيضا لأن عندنا مدخلين، يعني عندنا درج من هنا ودرج من الجهة الثانية. راح نطلع نوريكم الآن المنطقة من الجهة الثانية. هذه منطقة يعني نقدر نحط فيها جلسات في الصيف أو في الربيع، مطلة على البحر بشكل مباشر زي ما انتم شايفين، صفر وبمساحة جدا حلوة. والحقيقة قل ما يكون في فيلل في اسطنبول بهذا النظام وهالترتيب، ومطلة إطلالة بحرية مباشرة. تعال ننزل تحت ونوريكم المدخل اللي ممكن نطلع منه على البحر. طبعا عندنا هنا أيضا تحت الجلسة اللي وريتكم إياها قبل شوي راح يكون موجود مستودع نستفيد منه، نحط فيه بعض الأغراض، بعض الجلسات اللي تخص الصيف مثلا نحطها نخزنها في المستودع ونطلعها مرة ثانية في الصيف، نقدر نستفيد من المكان. هذه منطقة مساحة خضراء حلوة، أيضا موجود فيها إضاءات حلوة في الليل ومزروعات جميلة. وعندنا هنا المدخل اللي هو يكون على الشاطئ مباشرة. هذا المدخل نقدر ننزل منه مباشرة إلى الشاطئ زي ما انتم شايفين. والشاطئ طبعا الأمام الفيلا هذا يعتبر تابع للفيلا، وزي ما انتم شايفين الموج يضرب مباشرة في الفيلا، يعني الفيلا صفر على البحر. تعالوا نشوف الحديقة من الأطراف، تكملة الحديقة، ونوريكم المداخل اللي هي على المطبخ وعلى الدور الأرضي. تعالوا نوريكم من الطرف هذا. طبعا هنا عندنا اللي هو مكان يكون فيه اللي هو مولدات وفلاتر المسبح الخاصة بالمسبح، وهذا الباب اللي تكلمنا عليه اللي يدخل إلى الدور الثالث للخدمات اللي هي الجاكوزي والحمام التركي والبخار. وعندنا هنا الباب الخاص بالمطبخ زي ما انتم شايفين كمدخل ومخرج. تعالوا نوريكم أطراف الفيلا من الجهة هذه.
طبعا عندنا هنا في هذه المنطقة نقدر نرفع السور تقريبا متر، بحيث انه نكون ساتر اكثر واكثر. وعندنا هنا مكان خاص لزرع المزروعات الجميلة، وهذه الشبابيك الموجودة المطلة. طبعا هنا بعض الديكورات كلها أخشاب طبيعية محطوط عليها مادة تحفظ الأخشاب ما تخرب من العوامل الطبيعية. احنا وصلنا مرة ثانية إلى واجهة الفيلا. هذا تقريبا كل شيء تابع للفيلا. أتمنى أنها تكون نالت على إعجابكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ومشاركة المقطع مع الأهل والأصدقاء. الأسعار والتفاصيل إن شاء الله بتجدونها في صندوق الوصف أسفل الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.